أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر طرنا طير الله أكبر ولله الحمد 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 الله أكبر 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 هات طرفنا صور بسرعة. أنا الآن فتح المسجد الأقصى بعد إغلاق دام من 70 يوم ودخول العشرات من المقدسيين. نفديك يا أقصى بالروح بالدم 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 نفديك يا أقصى بالروح بالدم. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. أمة قائدها محمد. الهتافات المقدسية الآن قائدها محمد لا تركع. أمة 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 قائدها محمد لن تركع. أمة بالروح بالدم نفديك يا أقصى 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 بالروح. نفديك يا أقصى بالروح بالدم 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 نفديك يا أقصى. خيبر خيبر يا يهود خيبر يا يهود تكبير يا يهود جيش محمد غدا يعود. أكبر الله
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والعزة لله. لا يشتاق قلوبنا لا يشتاق قلوبنا عن الله والعيد انكسرت قلوبنا انكسرت قلوبنا. شخصية ودم امشي ولكن دم اسرار شخصية ودم امشي ولكن دم حريتك مطلوب لنا مطلوب لنا. الله أكبر الله أكبر الله أول مرة بفتح مردان. ايش ابو سبعين هذا؟ شيخين هيك انتهي صباحا هيك انتهي صباحا. شهادة الفجر ليك هيك ناس كتير شهادة شوي أنا خلاص شوي يا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. بارك الله لكم في أن تحضروا أول من حضر إلى المسجد الأقصى في هذه الصلاة المباركة وهذا الفجر الأول منذ أن أغلق المسجد الأقصى بسبب هذا الفيروس. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم الطاعات. إخوة الإيمان، النعمة العظيمة الذي أنعم الله بها علينا أن نكون من المرابطين في المسجد الأقصى المبارك. بارك الله في رباطكم، بارك الله في صبركم، بارك الله في ذرياتكم. مجلس الأوقاف قد أعلن أن اليوم هذا الفجر هو أول يوم يفتح إن شاء الله للمسجد الأقصى، وذلك بشروط الطبية التي يجب أن نلتزم بها. ومن أجل صحة كل من الوافدين إلى المسجد الأقصى المبارك، حراسنا هم أولادكم وأبناؤكم يوجهوكم إن شاء الله إلى الانتشار في جميع المساجد، إلى الانتشار في جميع المساجد. نحن فتحنا جميع المساجد، وضعنا علامات على الأرض من أجل التباعد ومن أجل أن يكون نحافظ على صحة الوافدين ونحافظ على مسجدنا. بارك الله في هذا الجمع الطيب الذي أتى أن يذكر الله في هذا الفجر، ومن صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله. فلذلك نحن نعلم أنكم إن شاء الله أنتم من ستقومون إن شاء الله بالحفاظ على مسجدكم بالتباعد وأيضا الصلاة في جميع أنحاء المسجد. المسجد مساحته 144 دورة، فيتسع إن شاء الله بالشروط إن شاء الله ويتسع للمصلين. بارك الله فيكم وبارك الله لنا في هذا الفتح العظيم
فتح المسجد الأقصى المبارك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيضا نوجه أخواتنا النساء والبنات التوجه إلى المسجد النوراني. تعال التوجه إلى المسجد هات محفظة مني. النوراني إن شاء الله. المساجد المحفوفة كلها مفتوحة، ونحافظ على ارفع الكم، ما ينفعش عكم، ارفع الكم. ونسأل الله لنا ولكم السكون والثبات، ونسأل الله القبول بإذنه سبحانه وتعالى. بارك الله فيكم. إذن هذا قليل ستقام أذان الفجر، صلاة الفجر في المسجد الأقصى. بعد انقياد المقصد